واذا كلامه صح كتبه لي صح. ما اسولف اذا ما عندي دليل، ما اسولف. علي، وين انت يما؟ اذا هنا تعال لي حبيبي، تعال لي امي. ها عيني، اسولف كم بالدليل، تكبيس و share بنات، اما سد ال live فولي. عبد الله متاروت ورجل بندر متاروت، تكبيس ايد واحده. علي، تعالي للبيت ابويا، بيت ورداتك. رضا، تعال اعطيني تليفون يما. قالت من تليفوني، تليفوني بنحط لكم اياها بال live، ما عندي تليفون انا، بس راح اطلع الادله. العرض 1000 دولار وصلنا، بس حتى انا شنو؟ حتى انا احكي على عبد الله. انا ما حكيت، ما كنت اعرف عبد الله، بس راح اعطيك الدليل. اعطيني ماما، هسه هم راح اعطيك الدليل. اقسم بالله، اقسم بالله اني ما جبت طاري احد اذا ما اسمع. هاي شنو؟ هاي شنو المحادثات؟ هاي من هي؟ قبل كان الصورة، هاي من هي؟ هاي جدا. شوفون المحادثات، شعلم عبد الله. انا وكم بعد هاي هنا. هسه اخر شيء وصلني تهديد من عندها، ليش قلت لهم عبد الله؟ واني ما قلت لهم عبد الله، اني ما قلت لهم عبد الله ولا طبيت على ام عبد الله، وما عندي خاص ويوم عبد الله، اقسم بالقران. والمره دعمتني لان قلت ما عندي ثلاجه، وهي طبت صدفه لل live دعمتني. اسد، اريد بعد شوي اخذه منك عادل. بنات، تكبيس وشي، لا تفرفحني، مالي خلق. كيف سلمات العلوم؟ مراحب. زين، لا طبيت على ام عبد الله وجبت لها طاري وقلت لها اريد البندر وش اسمها ونجمه يحجن علي عليك يمي، ويقول لي ورده سقطي بيها وفتحي بيها live. زين، هذا كله انا ما حكيته لحد ما دعمتني مع عبد الله، وانت طبيت انا على ام عبد الله، قلت لها ليش دعمتي ورده، وورده هيك وورده هيك. يلا انا حكيت حقيقه، طلعت لك هسه بالدليل صح، تبلي صح. زين، هاي المحادثه اتحدى ام عبد الله واتحدى اي حد يقول ورده دزت لي اياها، ما دزيتها لان ما اريد مشاكل ما بيناتكم. اني مو مثل عندكم اللي ثرثرن ما بيناتكم وقلبات الدنيا ما بيناتكم، خلاتكم الناس تاكل بناس. قلتي لي اعطيني التليفون، دعم، ما اريد ادزلك لان الدعم ياخذوا الشركه، راح ادزلك 1000 دولار واني معتازه بعازه الربع. خطوتي يلا ابو فاضل بعازه الربع، وما سويتها. تعرفون ليش؟ لان اني بنت حلال، لان اني بنت حلال، مو مثل وياك بنات الحرام. وين لما قالت لي اعطيك 1000 دولار قري لي اياها، ما العب، روح هسه عندي شغل. بنات، التكبيس وعاله نشر. تعال ابلع قندره حظر وكتب، ما اريد اشوف وجهك. عبد الله انسانه طيبه، انسانه محترمه والله بنات. وهسه راح احلف كم قران. وينها؟ وينها؟ هاي. هاي شنو بنات؟ هاي شنو؟ انطيك 1000 دولار ما ادزلك دعم. هاي منو؟ اريج لو مو اريج البندري؟ وما حكيت على ام عبد الله. اسمع عن بصماتي. طفي لي المبردة. هاي ليش تليفونك ناصي ماما؟ اسمعني. فدوى لقلبك حبيبتي، عادي، مشكلة صارت وراحت. هاي تسألني عن المشكلة اللي صارت. قالت لي على أي وحدة ممكن، يعني إذا أذيتك وتدزيني مقطع فيديو، بس مع عبد الله لا. عبد الله أنا كل شيء حبها وأعز، ما شفت اليوم حكيت على أحد. وين؟ لا، عبد الله كل شيء أحبها. يا عمري تأذريني، حتى لو كنت محتاجة، أنا ما جبت طاري أحد، لا ما مأذيني. أنت اللي دزيتي نجمة تحكي علي يم. هاي هسه هاي البصمة هسه من صار تدليل عليها. ليش؟ ما تخوف الكلب. دعمتني، اقسم بالله. لا نجمة ولا اريد. ما قالت جيبي طار فلان أو فلان. اثنيناتكم اشبشب الكلب. انا وريده والكلب. وانت من اجيتيني قلتي لي انطيك 1000، وصلت 2000 و3000 نجمة دولار. واني وانا بعازة الربع. حكيت اصلي ليش انا اخاف الله احسن من عندك، ما جبت طاري احد مظلوم. ارجع واعيد الكلام. هاي من يا بنات؟ هاي من يا بنات؟ اريد البندري فريج مدري ما اعرف شلوني. انا ما احكي على احد ولا اجيب طاري احد، وهاي المحادثة اتحدى اي واحد يقول عندي. هذا اتشل وعندي ورديت عليه وقلت لي فقر لان ما رضيت بالفلوس. لو نسيته. فاحترم النفس كم والله، وكان اني لا مع عبد الله وتسكت ولا الباقيات وتسكت ولا يهمني احد او ما حد يهز شعره من شعرايه راسي، وما تخوفون كلبي. انا شقك كلب بعد. ابعدا عني، ابعدا. مستعدة اعوف لايفي واعوف الجولات واقعد ابسط اردح. الساعة ب10 جنيه ولا حسابه بتحسب. اريج نجمة بعلى شقك كلب يا من توصل يا قواجات تاخذون البنات من اللايفات. لو نسيتي ماضي كان كله عندي وطلعن من راسي، طلعن من راسي عن جد. أنا ما ردت أعيش ولادي، ولو أني من طبقة كان قبلت بال2000 دولار وال1000 دولار و3000 دولار، وأنا ما عندي لقمة شغالة. شفتوا الثلاجة ما عندي، خلف الله يدعموني وحسين دزلي خلت لي مبردة ونايمين كل احنا بالصالة شي فوق شي أحسن من المبردة. هذا حسين بذيك رباعه وأجا الله يوفقك، هذا دز لي 100,000 جبت ثلاجة مبردة لولدي، والرجال بعد يطلبني 50 150 كان المبردة أخذتها كبيرة، كل احنا نايمين بالصالة. فاحترموا النفس كان. لا والله اقسم بالله افرج عليا كان امة محمد بعد. واني مو ما دزيت لام عبد الله هاي المحادثات، هسه راح ادز لام عبد الله حتى تقيم عليه كم دعوه. فطلع من راسي واحترم النفس كان لاهين كان. انت بينات كان هوش بهوش. انت ونجمه يمي لحد توصل. مع عبد الله طبت دعمتني بنات، حطيني ربطه ماما. ربطتي قوم شوفيها وين اي شيء طلع على راسي وطلع قوم حبيبي. بس هاي ربطتك. لا هاي مو ربطتي. شوفوا بنات هسه القرآن لا صادق ولا كاذب. عدل؟ بس هسه راح شو اسوي كان؟ انه ام عبد الله، شطتني ام عبد الله اسد ترى 170,000. انت عرضت علي 2000 و3000 دولار. شطتني. حتى تقول ان هي طلعت حتى تحكي علي كان زين، هي من انطتني حكيت عليها كان اني؟ ما حكيت عليها كان. والمرة ما قالت لي احكي عليها. عدل؟ ام عبد الله ما قالت لي احكي عليها انساقطات. واذا عبات كان ورده حايط نصيص والحسين اشقق كان. انا مرة بس ب1000 رجال احسن من كان. انت النثايه. ساعات. انا مرة اصيلة. انطيني زلمة ابن زلمة. يقول قست هاي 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 قستها، هاي الاكستيشن قستها. عدل؟ واذا اريد ابسط فيك اللايفات ربع شكلها تعزل. يما ما ادري. بس انا ما اخاف. مبتعده عن المشاكل، ابتعدت كليا، واذا كلامي صح اكيال عوف لا اجيب ام العيد. حاطتني بنص الموضوع لان ما قبلت يا اللي طب يدعمني، حتى اليوم طب واحد شمر لي حط طبات له حاجات علي. والزهرة اشقق كم. بالقران اشقق كم. هابط اروح محتوى هابط. تعلمت عليك. لان ماكو رداد يرجن انت. كل شيء عندك واسطات. تجينا جملة غير لازم التليفون. الو رائد فلان فلان تعال، والقعدات اطلعها الصورة وصوت، صورة وصوت والشرب موجود. ما عندي مانع. قلت لك يمي لا توصل، لان الهم اللي بيه مكفيني وطافح. ترى ذاك اليوم شفع لك كيان يمي. والزهراء قال عوفيها، ولا انا اشققك، والزهراء شققك. بس هسه خلاص طفح الكيل، طفح الكيل. اللي يدعمني طابات عليه. ليش؟ لان ما حكيت على ام عبد الله. زين شو مسويت ام عبد الله مفلفلات؟ شو مسويت المرة؟ حتى ما اعرفها. والزهراء شمرت لي اسد، الدنيا انقلبت على الاسد هذا. زين انت ذول القعدات اللي تسويها ببيتك، نع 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 نع، كل من ما يريد بزره ويشمروا لك اسود وتلقفون بهالبنات من التيك توك، كسرن عيون العالم. خزيتن، اقسم بالحسين استجنن والله خزيتن. وذا كلامه صح، كتبه لي صح. زين استعراض صاير رسمي على التيك توك. وين المحتوى الهابط عجل؟ هاي عجل مثل واسطات، شو ما يخصني اني، بس اعرف انا المحتوى الهابط ما بي واسطات. بس كل ما قلت بعد ما ادري. تعالي اقري لي هنا مكتوب، راح اراويك. اريد قوم انا خدت تقرا لي، قوم بس ترى تقارير ولا تقعد. تعال قوم هنا، انطيني التليفون وطلع لي المحادثه. انطيك بالدليل امي، اني ما اسولف اذا ما عندي دليل. طبيتن علي، طبيتن علي، قلت لي احكي على ام عبد الله. ما حكيت على ام عبد الله انتي ونجم. قام يا اهل يدعمني ورده يطبوا له، يقولوا له ورده هيك، ورده هيك، ورده هيك. اسمع. انا اجيت بعدك على البيت. هاي منو؟ اريج، دكتور اريج البندري. هاي شنو المحادثه؟ هاي شنو المحادثه؟ صورتها، هي صورتها. انا طاقة صوره طبعا. screen. طاقة صوره screen، لان موبايلي ما عندي اني. شوف شنو رديت عليهم اني، شوف الرد شنو. اسمعي، هاي سالتني، اوقف. عادي، مشكلة صارت. هاي سالتني اول مرة عندك مشكله. عادي، مشكلة صارت وراحت. والله خيط وقالت لي على اي وحدة ممكن، يعني انا اذيتك وتدزيني مقطع فيديو، بس عبد الله. رديت على اريج. عبد الله انا كلش احبها واعز واحدة وما شفت فيديو حكيت على احد. انت اللي قلت كلام عبد الله كلش احبها، انا يا عمري تعذريني، حتى لو كنت محتاجة انا ما جبت طاري احد، لو انا ما مأذيني. قلت نجمة تحكي علي يم ام عبد الله لا تدعمون ورده. ليش؟ وام عبد الله من دعمتني اقسم بالله ما قالت جيبي طار فلان وعلان، دعمتني محبه. وانت من اجيتيني قلت لي انطيك 1000 وصلت 2000 و3000 نجمه، واني ما حكيت. تعرفين ليش؟ انا اخاف الله احسن من عندك، ما جبت طاري احد مظلوم. وصلني اخير تهديد من عندهن. هاي شنو التهديد؟ ليش حكيتي انا عن عبد الله؟ هاي شنو؟ ليش حكيتي لام عبد الله؟ انا اعلمك. تعلمين منو؟ تعلمين منو والجن؟ تعلمين وردة؟ اعلمك وشبشبلك واقتلك بالنعال، انت واللي بظهرك. انا وردة. هذا دليل لو مو دليل؟ كلامي صح، كتب لي صح. هذا الدليل لا انطيته لام عبد الله ولا انطيته لاي وحده، مبتعده عنك، بس ما نطبن على اي واحد يدعمني ورده، وهذا رزقي ورزق اطفالي. وتدري ان كل شيء انا صاحبه جهال وما عندي واحد يصرف علي، لا عندي حبيب ولا عندي حاطه لهم فاتحة لهم بارات ولا عندي فاتحة شقق، والشعب كله يعرف انها كلها فاتحة live. انعس وانام حد ما اريد انام، اسد ال live هيك قدامك. بس ما قاعدة وتحجن علي وتدزن تهديد الورده. رجفت رجفت زين ما رجفتني، ما ترجفني ثنا. ليش اشققك بعلي نثايا اشققك. زلم ما رجفت ورده، زلم والله ما رجفتني. المثل كان، وهاي مشكلة كان حلويات. انا طباب الاصعب منها واطلع هيك رافعه زوني. يا نثايه، نثايه سايعه انت، ترحب فدوى النثايه المعدلات. طلعت كان الدليل. هذا اخر live فتحه بادب، والزهراء اخر live فتحه بادب. انت الاثنين، الثالث اشقق جنبي واطلع كل شيء عندي وروحها لامي وترابها لامي. انطب انا كان محتوى هابط، بعد اطلع كل شيء عندي على التيك توك، قعدات والشروب والكلمة وهلا وهلا وهلا. شوف فني شرشم، انا مرة اريد اعيش انا وولادي. عوفني يا عجيب، عوفني. حاسداتني علي يشمر لي حوت، حاسداتني علي يشمر لي. زين انت امهات السود وامهات القعدات وامهات الشرب، زين انت شنو؟ انت شنو انت؟ هسه انا اريد الشعب العراقي كله يجاوبني. امي عليك القران، اريد الشريفة وبنت الحلال تحكي كلمة الحق. اني مو افتح live قبالكن حد ما خلاص انعس وانطمر قدامكن باللايفات على حساب لقمتي ولقمه جهالي. اجيب طاري احد اللي شغله باحد؟ خلف الله عليك، تكبسن والشيرن واللي يطب الدعم تقول له لا اسد اسد ويشمر لي اسد بالسنة حسن ينزل لي. إلى داعي بعد تروحين تطبين انت النهار كله مسويه هيك باللايفات للزلم، طبين على الداعمين. ليش تدعمون ورده وتغلطين؟ هم طلعتني اني من المنزول ليش؟ ترى يعرفونك ويعرفون اصلك. ما راح اطلع شيء باكر، وما اقول لك اني البيجات اخليها تطوطيك. وفني مرة اريد اعيش انا واطفالي، وفني والله يا بنات قسما بالقران وتغسلون ولدي بيديكم. طبت دعمتني ام عبد الله اسد، والله بالحسين لا قالت لي جيبي طاري فلان ولا فلتان، مجرد دزت لي قالت لي ماما هاي من هي اللي جاي تهدد وتحكي هيك تهدد بي لين دعمتك. دزت لي اصوات نجمه، انصدمت. نجمه ليش؟ هن قال لي احكي على ام عبد الله. قلت لها فتحت قبل live حكيت، قالت ام عبد الله انصدمت، راسلتني قالت يعني هم جايك قاعد تحكي؟ قلت لها اي بس ما انطيتها الدليل، هذا طلعت لكم اياه هسه الدليل، مين تجي تشوف الدليل تكتب لي تم، ارجع اعيد لكم اياه. زين بالدليل اني اسولف، انا مو مثل هنا اطلع humble واسد ال live، انا اسولف بالدليل. طلع لي اياها الماما، انا اسولف بالدليل. عوفني بحالي، عوفني يا امي، ليش تخليني ابعرها واطب من وراك المحتوى هابط؟ عوفني، انت المال كان رداد والدولة مدري وين عنك. انت مو الفاتحة live وتقولين انا هيك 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 هيك، مو انت لوك غيرك، انت لو اكو غيرك. طلعان من راسي، طلعان من راسي، زين طلعان من راسي. اني مرة مريضه ومالي خلق كان دا افتح لايفي اسد لايفي على حساب لقمتي ولقمه جهالي، وبنت الحلال وابن الحلال يشهد. اليوم اني بالشمس فوق على حساب النت حتى استرزق واكل لقمة جهالي. زين طلع لي انا ماما، والله مالي خلق كان ماما انت العشر لقمة الحرام سهلة تجيبنها. انا من يطلع ال 50 دولار بال live، يومين افتح live الله ينزل لي 50 دولار على غاز على لقمة على ما اعرف ايش جايبه جهالي. ثقا بالحسين اللحمة ما جاي اجيبها، دا اقتصد. هذا شنو يمه؟ من اسولفك بالدليل. هسه هنا طابات ويحجن علي يم الداعمين وورده هيج وورده هيج. هاي من يا امي، هاي من يا اريج لو ما اريج. شوف انا المحادثات. شوف انا المحادثات. هاي اخر شيء وصلني تهديد، هذا اخر شيء وصلني تهديد من عندهم. هاي طقيت سكرينات ودزيتهم. شوف الرد كان الهن شنو من البداية. هاي سالتني على المشكلة مال تقول لما انضربت. سمعن. الو ابوي انا.